يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. نداء واضح وصريح من الله سبحانه وتعالى للتفكر والتأمل بهذا المثل، وهذا المخلوق المستصغر في عيون كل البشر وهو الذباب. السؤال: ما هو المقصود بهذا المثل من الله سبحانه وتعالى؟ وما هو الإعجاز العلمي في خلق هذا الذباب؟ ذكر وموعظة ونور فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور آياته تروي المدى وصفاته نبع الهدى نلقى الجنان بحبه لن تستقيم حياتنا إلا به. الذبابة مخلوق بسيط صغير في الحجم، يتراوح حجمه ما بين أجزاء بسيطة من الملي، ممكن تكون قد حبة الرمل، إلى ممكن توصل ل5 سم تقريبا في الحجم. لو جينا بصيناها من جوه نلاقي التشريح بتاعها بسيط وسيمبل جدا، مفيش أي تعقيد في التراكيب. توصل العلم حتى الآن إلى توصيف وتعريف 100,000 نوع من الذباب. الحقيقة أنواع الذباب يكاد يكون نقدر نقول الإنسان لا يستطيع حصرها. آية عظيمة في سورة الحج تحدى الله سبحانه وتعالى بها الكافرين والمعاندين وآلهتهم لخلق ذبابة واحدة فقط. وهذه الآية لما تقرأها كأن الله سبحانه وتعالى ينبه بها جميع البشرية لفهم هذا المثل العظيم. يقول عز وجل: يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. أي أن الذين تعبدون من دون الله من الأصنام والآلهة لن يستطيعوا خلق ذبابة واحدة فقط، فكيف تعبدون من يعجز عن خلق ذبابة واحدة وتتركون خالق هذا الكون كله؟ إظهار عجز الناس عن خلق هذا المخلوق الضئيل البسيط. إلا إن المخلوق الصغير البسيط معجز بشكل رائع في الإمكان بتاعته. واختار الذباب تحديدا أو الحشرات عموما دون غيرها من الكائنات الحية، وإن كانت الكائنات الحية أكثر تعقيدا وأكثر تركيبا لبساطة التركيب، إلا إنه مع بساطة التركيب إعجاز الإمكانيات الهائلة. السبب الثاني هو الدقة المتناهية في خلق هذا الكائن الضئيل. حدثنا عن الذبابة من ناحية تشريحية. مما تتكون الذبابة؟ 6 bacakları, 4 veya 6 bacakları vardır. 3 kilometre karelik bir çapa kadar uçma özelliklerine sahiptir. Bu rüzgarlı günlerde 5 kilometre karelik bir alana kadar genişleyebilmektedir. الذبابة لها عينين مركبتين، واحدة يمين وواحدة يسار. كل عين من هذه العيون المركبة تتكون من 3000 عيينة صغيرة، نقدر نقول 3000 عدسة. لأن الحقيقة العين دي لا ترى، العين بترى بالرؤية، بيسموها الرؤية الرادارية، إلا إنها برضو مزودة بأعين صغيرة تانية، دول العينين المركبة الكبيرة، لكن فيها 3 عيون صغيرة، عديسات صغيرة كده تستطيع رؤية الضوء بقى، تميز لو كان في ضوء شديد أو ضوء خافت. لك أن تتخيل أن هذه الحشرة لها جناحين 2 فقط. هذان الجناحان يمكنان هذه الحشرة من المراوغة القوية أثناء الطيران، وكمان عندها قدرة فائقة في انها تعمل انيشيشن للحركه او بدء الحركه بسرعه مذهله تقريبا تساوي 5 ملي سكند. كمان عندها الطيران، تقدر تطير الطيران العمودي زي ما بيقولوا، زي الهليكوبتر كده. هذا الجناح يستطيع ان يضرب في الهواء اثناء الطيران 130 ضربه في الدقيقه الواحده. الذبابه تستطيع انها تحول بزاويه تقرب من 90 درجه في لحظه، وعشان كده لو حاولنا نصطاد دبانه او نهاجم دبانه غالبا بنفش الجناح بتاع الحشره مرتبط بنوعين من الخلايا العضليه، نوع يديله قوه الحركه نفسها، ونوع يظبطها له، بالاضافه الى ان في حاجه اسمها دبوس توازن من الخلف بيعمل نوع من الهارموني ما بين حركه الاجنحه. ويمكن الذبابه من الطيران 10 كيلومتر في الساعه. سبحان الله، في هذه الآية الله عز وجل يبين كمال عجزهم
وضعف قدرتهم على هذه الذبابة، فيقول: وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه. يعني لو هذه الذبابة البسيطة الضعيفة أخذت منهم طعام لا يستطيعون أن يرجعوا هذا الطعام، لأن العلم الحديث أثبت أن الذبابة إذا أكلت شيء تحلل قبل أن يدخل إلى جهازها الهضمي. دي تركيبة غريبة ربنا سبحانه وتعالى عملها في الحشرة، انها مش بتاكل وبعدين تهضم، هي بتفرز اللعاب بتاعها على الماده اللي هي عايزه تتناولها، ويتم الهضم في الخارج، وبعدين يتم امتصاص الماده زي لان الفم في الذبابه بيتحور الى خرطوم ينتهي في النهايه بجزء لحمي. هذا الجزء اسفنجي الطبيعه، وموجود فيه ثقوب من الاسفل، بحيث هذه الثقوب تمتص الغذاء السائل وينتقل الى الجهاز الهضمي. عشان كده بنشوف الذبابه ولو انها لاعقه الا انها بتقف على قطعه سكر وهي صلبه وتستطيع استخلاصها رغم انها صلبه. فتقف الذبابه عليها وترجع عليها بعض من لعابها، ثم تمتصه بواسطه هذا الجزء الاسفنجي الى الجهاز الهضمي ليتم هضمه. ساعه ما حصل السلب، ودي دقه الآية الكريمه، وإن يسلبهم، يعني ساعة السلب تحولت المادة إلى صورة أخرى. يعني حتى لو فتحوا بطن الذبابة لا يستطيعون أن يستخرجوا هذا الطعام من جهازها الهضمي. لذلك الله سبحانه وتعالى في تكملة الآية يقول: ضعف الطالب والمطلوب، أي ضعفت الأصنام وما يعبدون من دون الله سبحانه وتعالى كضعف هذه الذبابة. ما قدر الله حق قدره، إن الله لقوي عزيز. كيف ينقل لنا الذباب الأمراض؟ Kara sineklerin bulaşıcı hastalık yayma özellikleri vardır. Bu özelliklerin başında birincisi çöp bölgelerinde atık sularda konmalarından mütevellit ayaklarına bulaşan bulaşıcı hastalıkları bizim vücudumuza dokunarak bulaştırması. احنا عندنا بقى من الذباب انواع بتسبب آفات مرضية في الإنسان. يعني عندنا مثلا اشهر الذبابه اللي بيسموها الذبابه المنزليه، ودي اخذت شهرتها لانها موجوده في كل بقاع العالم. ما فيش قطعه في العالم مش موجوده عليها هذه الذبابه الا القاره المتجلده الجنوبيه. هذه الذبابه الحقيقه مدى اهميتها يكمن في نقلها للامراض للانسان، فهي تنقل امراض للانسان بشكل ميكانيكي، يعني تقف على الاماكن الغير نظيفه القاذورات، فيعلق بها القاذورات بما عليها من ميكروبات ضاره، ثم تنتقل وتقف على المواد الغذائية المكشوفة، فإذا ما تناولها الإنسان تسبب له أمراض. لماذا الأجهزة التي تستخدم في قتل الذباب دائما تكون بهذا اللون البنفسجي تقريبا؟ ما سر هذا اللون في مكافحة الذباب؟ Mor ışık tüm uçan haşerelerde algılanma özelliği en yüksek olan renktir. Bu sebeple mor ışık kullanılıyor ve o mor ışığa doğru gelen sineklerin İç alanda yapışarak kontrol altına alınması prensibi üzerine çalışıyor. İç haznesine alır ve şuradaki yapışkan alana haşerelerin yapışmasını sağlar. الذباب مش بس بين الامراض، ده جزء من جزء من المشكله، لكن هو في الحقيقه مخلوق لان هو عمليه آلة التدوير اللي موجوده في الكون، وبدونه كان اصبح تراكم المخلفات العضويه والملوثات، يعني كانت تكون انعدمت الحياه على الارض لو لم تكن الذبابه. ان اي جثث نافقه من حيوان او حتى من الانسان بياكلوا الدود، هو مش دود حقيقه، هو احد اطوار الذبابه. مخ الذبابة يزن 1 على مليون من الجرام. تخيل هذه الضآلة في مخ الذبابة يمكنها من هذه الإمكانيات العظيمة. هذا المخ يمكن ذبابة أخرى اسمها ذبابة المقابر، ذبابة زرقاء، من إمكانية الشم للجثث وللحيوانات النافقة من على بعد 3 كيلومتر. ان الذبابه عندها يعني خلايا تقوم بعمليه التذوق زي الخلايا الموجوده عندنا في الفم، لكن خلايا التذوق في الذبابه موجوده حوالين الشفايف، موجوده على الارجل، موجوده في الاجنحه.
في حديث عجيب للنبي صلى الله عليه وآله وسلم عن الذباب، يقول عليه الصلاة والسلام: إذا وقع الذباب في إناء أحدكم فليغمسه كله ثم ليطرح، فإن في أحد جناحيه داء وفي الجناح الآخر دواء. وقد أثبت العلم الحديث بالمجهر الدقيق أن في أحد جناحي الذبابة داء ومكروبات، وفي الجناح الآخر مضاد لهذا الداء. يعني النبي عليه الصلاة والسلام لما يقول اغمس هذه الذبابة، أي إذا غمستها اختلط الداء مع الدواء، وإذا شربت لا يضرك شيء أبدا، صلى الله عليه وسلم. وهي كلها مليانه جراثيم ومليانه آفات، يبقى اكيد الذبابه نفسها لازم يكون عندها نوع من الدفاع الشخصي ان هي تقاوم هذه الجراثيم. أنواع من الفيروسات بنسميها بكتيريوفيجز، يعني صواعق البكتيريا. توصلت الأبحاث الحديثة عربية وأجنبية إلى أنه إذا كان هناك شق من الذبابة عليه ميكروبات ضارة، فالشق الآخر موجود عليه هذه الميكروبات المضادة لهذه الميكروبات الضارة. لو غمسنا الذبابه بقى في زي الحديث الشريف ما بيقول، لو غمست الذبابه في الماء غمس جيد، معناها ان ايه؟ ان كميه البكتيريوفاج الموجوده عليها هتبدا ايه؟ تخرج في الايه؟ في الوسط اللي غمست فيه ده. ليس فقط الذبابة الكاملة، ولكن هناك أبحاث أظهرت أن اليرقة نفسها موجود فيها مضادات لأنواع كثيرة من الميكروبات الضارة. لكن زي ما قلنا في الحديث بيتكلم على ايه؟ على آية أو على كلام مشروط. إذا وقعت في إناء أحدكم، يعني هو مش بيقول لك حط الدبانة، لكن بيقول إذا وقعت حماية للإيه؟ للمادة الغذائية، إذا كانت يتعذر إن إحنا مش عايزين نرميها، فيبقى غمس الذبابة هيخرج الإيه؟ البكتيريوفاج اللي موجودة عليها دي، وبالتالي يستطيع قتل الجراثيم اللي تسربت الإناء. وفي الحقيقة هناك أنواع كثيرة من المضادات الحيوية التي تم استخلاصها من الحشرات، بيسموها insect derived antibiotics، بالشكل اللي خلى العلماء الآن يستحدثوا علم جديد اسمه علم الحشرات العلاجي. ما قدر الله حق قدره، إن الله لقوي عزيز. ما أعظمك يا رب كل الأمر لك، ما أكرمك ولا أنت أرحم من ملك. يا خالق السبع الشداد والأرض تجعلها مهاد، يا فالقا حب النوى ورازقا كل العباد. يا خالق السبع الشداد والأرض تجعلها مهاد، يا فالقا حب النوى ورازقا كل العباد. هناك أكثر من 120 ألف نوع للذباب، ولا زال العلم يكتشف أنواع جديدة، كل نوع له شكل خاص وطريقة خاصة للحياة. إنه المصور الذي أعطى لكل خلق صورة خاصة وهيئة مفردة ليس لها مثيل. لا يوجد هناك كائن حي يشبه كائن حي آخر. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. سكت الوجود لأن حرفك قال حقا مبينا صادقا برهانا. أنت الحقيقة لا الظنون، تعالى من بالحقيقة أنزل القرآن. وحويت أسرار الوجود وبك الجمال لك الخلود، يا محكما وإذا العقول تاهت لحكمته تعود. وحويت أسرار الوجود وبك الجمال لك الخلود، يا محكما وإذا العقول تاهت لحكمته تعود.